Ok, ندوزو l'ensemble de définition normalement سهله ما غاديش حيت غادي نربطوا هذاك الشيء اللي كنتو كديروا. اوكي دونك l'ensemble d'accord. دونك بالنسبه للونسومبل ديفينيسيون كما قلت لكم غادي تريزوني بحال اللي راك في فونكسيون العاديه اللي كتعرفوا. دونك انا غادي نخدم بلي فونكسيون دو فاريابل بزاف ومن بعد غادي دونك في هاد لابارتي هادي اولا في هاد الكور هذا غادي نحاول ما غاديش ندخل في كل بارتي بزاف، يعني غادي ندير فيها ليزيكزيرسيس بزاف. غادي نعطيكم غير دي زيكزامبل في كل بارتي باش هكا نحاول نكوفري لو ماكسيموم ديال الكور وابري باش يبقى لنا غير لي زيكزيرسيس. مي بيان سور هنا حتى في هاد لابارتي غادي يكونوا دي زيكزيرسيس باش ما تملوش، يعني دي زيكزامبل بحال ليكزيرسيس باش ما تملوش وصافي. اوكي دونك هنايا عندي x بلس y على x moins y. دونك الا سولتك شنو هو لو دومين دو ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون، دونك دومين بلاتي بعدا واش كلشي قرا لي فونكسيون بليزيور فاريابل كلشي وصل لها ولا كاين اللي مازال في الطوبو؟ الطوبو نورمالمون كاين اللي كيدير فيها غير سيونس وكيدوز المهم حيت هذا هو لا بارتي اللي مهمه في لي فونكسيون في الاناليز 3. اوكي كاين هذوك لي بروف اللي مراد اللي كيجيبوا لكم من لافاك كيبقى في ديك الطوبولوجي واحد 4 ديال لي سيونس كيعطيك واحد لو كور بحال اللي راه كتمشي دير اس ام ا كاش مازال كونترول. داكور اوكي دونك نورمالمون ان انجينيور خصو يعرف غير لي فونكسيون بليزيور فاريابل عندما يدير الطوبولوجي ولي زانتيغرال حيت لي زانتيغرال. اوكي يلا دونك الا بغيت نعرف فوقاش هاد الاف دو اكس اي اللي اكزيست، دونك هنايا كنريزوني كما قلت لكم كما لي فونكسيون العاديين. دونك خصنا المقام يكون كيخالف صفر، يعني هو لو كوبل اكس اي كي ابارتيان ا R2 tel que x moins y est différent de 0. اوكي ولا كنرمز لها بحال هكا هو لونسومبل R2 بريفي. دونك هذا لو سين كيعني بريفي اولا منقسم منه. دونك هنايا لو كوبل اكس اي غنقسم منه اكس هنا y شحال كتساوي هنا الا بغيت نقلب على اكس على y. دونك خصني نقسم منه اكس اكس. اوكي avec x bien sûr appartient à r. دونك شنو درت هنايا؟ هذا غير نوطاسيون، هذه كتعني بان r كاري نقسم منه لو كوبل x y ياك، وفي هذه الحاله y شحال كتساوي x. دونك هي لو كوبل نقسم منه لو كوبل x x سي بون. ولا بغيت نروبريزونتي هذا الدومين هذا، دونك الا بغيت نروبريزونتي هذا الدومين حيت غالبا كيقول لك روبريزونتي هذا الدومين. دونك شنو معنات x ديفيرون دو y؟ اول حاجه كنرسم اولا دونك هذه كنجي لهنا نورمالمون كنحاول نكتب y ايكال x. دونك شنو هي x ايكال y؟ ليكواسيون ديالاش دونك x ايكال y هي ليكواسيون ديال الدروات اللي كيمر من هنا. اوكي بيان سور خصني نكمل حتى اوكي. دونك شنو كدير؟ هذا هو لا دروات y ايكال x. دونك لو دومين دو ديفينيسيون ديالي هو ار كاري كامله، يعني لو بلون كامل من غير هاد لا دروات هذا. اوكي دونك خصكم تيماجينيو هادشي كامل من غير هاد لا دروات هذا ما داخلش اللي هو y ايكال x. سي بون فهمه؟ هنايا عندي y هنايا عندي x. يلا ندوزو d'autres exemples. دونك عندي h x y دونك نسميها h x y اللي هي باغ اكزومبل دونك غنخدمو بالاكسبونونسيال. يلا الا سولتني شنو هو دومين ديفينيسيون شكون يمكن اللي يقول لي؟ هو لو كوبل x y كي ابارتيان ا r كاري بيان سور tel que. فين عندي المشكل هنايا؟ عندي عاوتاني المقام خلاص الاكسبونونسيال ما فيش مشكل، مي نكتب المقام tel que x كاري est différent de ولا نبدا ب y كاري حسن y كاري est différent de moins x كاري ولا نكتبها x كاري باش تبان ليا لا فورمول. Ça veut dire quoi x كاري فوقاش عندي هذا كونديسيون بعدا فوقاش x كاري زائد y ايكال 0 فوقاش كتكون ايكال 0 كنحيد هذيك البوان هذيك كنسول راسي فوقاش هاد ليكواسيون ايكال 0 يعني الا كانت x ايكال y ايكال 0 ياك.
دونك كنجي لهنا غير بين قوسين فوقاش x كاري زائد y كاري est égal à 0. إلا كانت bien sûr x est égal à y est égal à 0. دونك لو دومين ديالي خصني نحيد منه هذا لو بوين هذا. دونك هو r كاري اوكي ناقص لي بوين قلت لكم اللي هما x est égal à 0 y est égal à 0. نكتبو بحال هكا. اوكي كاين اللي عاد يدخل. دونك غادي نرسمو هذا لو دومين. دونك شنو هو لو دومين هنايا؟ تشد لو بلون حيت ار كاري هو لو بلون ياك. دونك غادي نشدو لو بلون وغادي نقصو منه غير لو بوين لوريجين ديالو. دونك هو هادشي كامل ناقص بيان سور لوريجين او. اوكي دونك نزيدو ان اوتر اكزامبل حتى نضبطو مزيان هاد ندرسو ليها كاملين. مثلا g de x y tel que par exemple racine de 1 moins x carré moins y carré. يلا هنا شنو غادي يكون؟ غنكتب لها دونك هنا كنعرفوا ما بداخل الغاسين خصو يكون بوزيتيف supérieur égal à 0. اوكي دونك لو دومين دو ديفينيسيون ديالي هما لي كوبل x y qui appartiennent à r carré tel que 1 moins x carré moins y carré le supérieur est égal à 0. Ça veut dire quoi? نحاول simplifier. Ça veut dire que x carré plus y carré est inférieur est égal à 1. ياك؟ دونك شنو هذا لو دومين هذا؟ خلاص كنعرف بان دونك اونتر غيومي كنعرف بان ليكواسيون ديال السيركل شنو كنعرف على ليكواسيون ديال السيركل de centre oméga et de rayon petit r. Donc شنو هي ليكواسيون كنعرفها هي x moins a au carré y moins b au carré est égal à r au carré. إلا كانت عندي ليغاليتي اون فيت راه سي ان ديسك. إلا كانت عندي لينيغاليتي اوكي دونك هنا إلا كانت عندي ليغاليتي راه كاري إلا خديتي غير لي بوين انتيريور دونك راه سي ان ديسك. دونك غادي نحاول نمثل هذا الدومين هذا. اوكي دونك إلا مثلتي شنو درت هنايا داكور. دونك إلا حاولنا نمثلو لا فونكسيون ويونس اوكي دونك صافي بغيتي تهضر يلا شنو قلنا؟ اوكي غنحاول نمثل هاد ليكواسيون هادي. دونك اكس كاري كنعرف بان اكس كاري نحطها غير هنا اكس كاري بلس y كاري تيغال 1. هذه هي ليكواسيون دان سيركل دو سونتر او اللي هو 0 0 و دو ريون تيغال 1. غادي نحاول نرسم هاد السيركل هادي. دونك هاد السيركل هي هادي باغ اكزومبل اوكي. وانا شنو باغي؟ شنو هو الدومين ديالي؟ غير هذاك الشيء اللي كاين على الانتيريور يعني غير هذا الشيء اللي عندي هنا هذه انفيريور تيغال 1. دونك هذا هو لو دومين ديال الشيء. بيان سور حتى لا فرونتيير داخله حيت عندي او تيغال. سي بون pour moi. هنا بيان سور سيركل 1 moins 1 1 moins 1. سي بون هادي. دونك هادي اون فيت راه ليكواسيون هادي راه ليكواسيون دان ديسك. فاش كتكون عندك لينيغاليتي كتولي ديسك بيان سور. اوكي دونك كما قلت لكم حتى لا فرونتيير راه داخله. اوكي دونك هذا راه سي ان فيرمي. داكور يلا صوبوا لي دابا نتوما هادي k de x y est égal 1 sur x au carré moins y au carré. دونك غادي نحاولوا نجمعوا ليك كامل اللي بامكانهم يتحطوا باش هكا ضبطوا هذه القضيه ديال الدومين باش ندوز عاوتاني نضبطوا القضيه ديال الليميت ندوز عاوتاني نضبطوا. دونك هذه هي البروسيدور اللي غادي نستعمل في هذا الكور هذا. داكور يلا شكون اللي يقول لي شي واحد ياكتيفي الميكرو. نبداو باشرف هو اللي طالع لي في الليست الاول الا كاين مورا اسيا ومورا ايا. يلا غير سبق اكتيفي الميكرو.
نديرو اها هو l'ensemble des x, y appartenant à R que x carré moins y carré différent de 0 هو هذاك البلان من غير لا droite x égale à y. لا بلاتي، حيت هنا راه عندك دو زيكواسيون ما تنساش اكس ياك راه لي سون كيلكونك، يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. فوالا خصنا نديرو شنو قلنا هنا ديفيرون دو زيرو دو x égale à y غنحيدو دو droite. دو دروات خصني نحيد هادي. دونك كنجي لهنا كنكتب، دونك باش ما نبقاش نكتب تخالف، دونك كنحاول نحل هاد ليكواسيون هادي. هادي شنو كتعطيني؟ سافي دير كو اكس او لا y est égal à x ou bien y est égal à moins x. اوكي، بما ان عندي تخالف دونك غادي نشد لو بلون ديالي ونقص منه هاد لي دو دروات. داكور، مفهوم الدراري؟ واسي عرفتي ولا؟ عرفناك في هادي، اصبر يلا سير. دونك شنو هو لو بلون؟ قلنا هو هادشي كامل من غير هادوك لي دو دروات. هاد لا دروات هذا y est égal à x وهاد y est égal à moins x. اوكي، هنا بيان سور عندي لو بلون y x. داكور، يلا نزيدو نضبطو هاد المسائل، نعقدو شويه الامور دومين ديفينيسيون. دونك ايماجيني عطاك باغ اكزومبل f de x y est égal à racine ديال moins y plus x au carré، وتحت عطاك racine de y. يلا شنو غادي ندير هنايا؟ تبع نفس لا ميثود. يلا شي واحد ناخذ شي واحد او هازار هنا اللي وصلت له لا دوموند اكتيف. يلا هدى. Monsieur, on va faire moins y plus x carré supérieur ou égal à 0. y supérieur ou égal à 0. Y est différent de 0. ماشي ديفيرون زيرو، خصو يكون سوبيريور اي égal à 0. ستريكتومون تكون سوبيريور ستريكت à 0. اوكي، يعني غادي تجيني هنايا x y appartient à r carré. هنا غادي نحاول نلقى y تجيني y inférieur à x carré et y بوزيتيف. دونك غادي نحاول نرسم هاد الدومين هذا. دونك هذا فيه شويه ديال الاخر. دونك غادي تجيني غنحاول نرسم لا فونكسيون y est égal à x carré ديال الاولى. دونك لا فونكسيون y est égal à x carré هي هادي. اوكي، شنو معنات y est inférieur à x carré؟ وبيان سور y خصو يكون بوزيتيف. شنو هو لو دومين ديال y بوزيتيف؟ دونك كنحاول نديرو جوج المجالات باش يبان لكم. هذا هو لو دومين ديال y بوزيتيف، وهذا هو y، هذه هي y بوزيتيف، هو الدومي بلون هذا. اوكي، وشنو معنات y est inférieur à x carré؟ toujours inférieur à x carré، donc x carré. دونك هو هذا الدومين هذا هنا فين كتكون y est inférieur à x carré، يعني هذا الدومين هذا اللي من تحت لا فونكسيون x كاري، يعني التقاطع ديال هاد الجوج هادو هو هذا. بيان سور بامكاني نهبط لتحت، مي بغيت انا غير التقاطع غادي يكون هو هذا. سي بون. يلا ندوزو اللوغاريتم دابا شي شويه. الا خديتي اف دو اكس y هو لوغاريتم دو اكس على راسين دو اكس موان y. يلا ناخذ شي واحد عاوتاني وهذا. يلا تحركوا واش ما يجيكمش الناس اللي وصلت الدوموند دي اكتيف. تسمعني ياك؟ وي تعطيو بجوج قاعده. اوكي سير يلا. الالين راه باينه اكس خاصو يكون كبر قطعا من زيرو. اكس y ار كاري
x قطعة من 0 وهذاك اكس موان ايكغيك خاصو تكون ستريكتومون بوزيتيف. strictement positif. اوكي دونك دونك غادي غادي نرسمو نحاول داكشي راه باين. اوكي دونك غادي نحاول نرسم هذا الشيء x supérieur à 0 وهنايا y elle est inférieure à x. اوكي moins x ولا x. سي بون. دونك غادي نحاول نرسم هذا الدومين هذا. يلا شنو غادي يجيني؟ دونك فين عندي x y est inférieur à x. اول حاجه غادي نرسم y est égal à x. دونك هو هذا. اوكي هذا هو y est égal à x. اوكي عندي x لي بوزيتيف. فين كاين x لي بوزيتيف ça veut dire quoi x بوزيتيف؟ هو هاد لا بارتي ديال لو بلون ياك. لا بارتي ديال لو بلون كامله x بوزيتيف. اوكي وشنو عندي لا كونديسيون الثانيه اللي هي خاص y تكون توجور انفيريور ا x. يعني هذا هو التقاطع ديال هاد جوج ديال لي بلون. سي بون هادشي فوق. اوكي دونك حاول ديزاكتيفي الميكرو اللي مازال طالبو. اوكي داكور. غندوز دابا لا كونتينيتي. اوكي دونك فوقاش كنقول غنحط لا ديفينيسيون. دونك فوقاش كنقول بان f elle est continue. f donc soit f donc comme la définition qui tu vois donc soit f une fonction à deux variables réelles, donc à deux variables réelles x y et soit x0. Donc on a تقريبا نفس la définition اللي شفتو بالنسبه لي فونكسيون العاديه appartiennent à d de f. OK donc فوقاش كنقول بان f est dite continue. Et là, ce que nous pouvons faire, en x0, bien sûr, le point x0, y0, point du plan. Si et seulement si, la limite de f de x, y. Donc, on prend ce système de la notation x, y tend vers x0, y0. Donc, on dit quel est le système, x0 tend vers x tend vers x0, y tend vers y0. OK, quel est x vrai, x0, y0. C'est bon? Donc, il faut qu'elle est continue. Faites qu'elle تساوي l'image ديالها. OK? Donc, d'abord, c'est نعرف bien sûr نحسب la limite. غادي نحتاجها. D'accord. Donc, حتى la limite هي اللي فيها شي شويه ديال شويه صعيبه، ماشي صعيبه بزاف، مي فيها شويه ديال التخنديش كما كنقول. OK؟ حيت بالنسبه فاش يكون عندك فونكسيون ان سول فاريابل فاش كتيتودي لا ليميت اون فيت كتحتاج غير جوج ديال لي ديريكسيون باش كتوصل ل مثلا عندي واحد لا فونكسيون واحد البوان ا هذا هو لا دروات ريال. اوكي سا في دير كوا لا ليميت مثلا ديال اف دو اكس. دونك لا ليميت ديال اف دو اكس كون اكس تون فير ا est égal par exemple واحد ا égal واحد ال. اوكي سا في دير tout simplement la limite f de x quand x tend vers a moins est égal à l, ou la limite quand x tend vers a plus de f de x est égal à r. Ce qu'on dit متساويين. Donc هنا بحال عندك جوج ديال لي ديريكسيون باش توصل لهذا، سواء غادي تجي من هاد x يعني تجيها من لا بارتي بوزيتيف او لا تجيها من لا بارتي نيجاتيف. اوكي بالنسبه الى خديتي غير مثلا r2 يعني فونكسيون ا دو فاريابل يعني في لو بلان. إلا بغيتي تيتودي لا ليميت في هاد البوان باغ اكزومبل هذا، دونك هنا بامكانك تجي تيتودي في هاد لا ديريكسيون، بامكانك تيتودي في هاد لا ديريكسيون، بامكانك تيتودي في هاد لا ديريكسيون. دونك عندك بليزيور بوسيبيليتي. سي بون. دونك هذا هو الصعوبيه فين كتجلى في الحساب ديال لي ليميت بالنسبه لي فونكسيون ا بليزيور فاريابل. داكوغ
دونك غادي نحط لكم لي زوبيراسيون بعدا عاد ندوز للحساب ديال لي ليميت ونشوفوا لي تكنيك اللي كنحتاجو باش كنتعامل مع هاد لي بروبليم وبيان سور جو بونس با غادي يكون عندكم معاه مشكل. اوكي دونك اوبيراسيون بالنسبه لي زوبيراسيون اللي كتعرفوا دونك سوا لامدا appartient à R ou F ou G. Donc, il y a F et G sont deux fonctions continues. D'accord? Sur le domaine D, donc sur D, qui est inclus bien sûr dans R. Alors, je vais il est sur la somme de deux fonctions continues, ça y est, continue. Bien sûr, lambda fois f, ça y est, une fonction continue. Il y a f, donc f fois g, ça y est, c'est une fonction continue. F et g, ça y est, c'est une fonction continue. G, c'est ce point différent de 0, bien sûr. Je m'attache au mouche. Le point 0. OK, donc g, on s'est annulé f d. D'accord, donc هادشي اللي كنت كنستعمل دونك غادي نخلي نفس البرانسيب وغادي نخدم به نديمونطري به لا كونتينيتي. داكور دونك باش غادي نبداو هنا دونك كنحاولوا نديروا شويه الحساب ديال لي ليميت عاد ندوزو شنو باقي ندير بي بارسيل. اوكي دونك لا ليميت غادي ناخذ فيه شويه ديال الوقت. يلا باغ اكزومبل عندي f de x y اللي ديفينيت في الاول اللي هي x moins y على x plus y. اوكي اول حاجه شنو هو الدومين ديفينيسيون دونك كنا كتبناه قلنا هو r كاري غادي نقسم منه لو بوين x moins x tel que x appartient انا نحيد منه لا دروات y ايكال ناقص x عرفتوا علاش. سي بون دونك اول حاجه نفس الحساب فاش بغيت نحسب لا ليميت كنحاول نشوف واش عندي اون فورم انديتيرميني عاد كندوز لي سامبليفيكاسيون مثلا بغيت لا ليميت في 0 0. اوكي دونك الا عوضتي هنا تجيك 0 على 0 دونك هذه سي اون فورم انديتيرميني. داكور نحط في ورقه c'est bon. Alors, d'accord. Donc, أول حاجة كنلاحظ هنا عندي واحد لا رومارك. دونك رومارك شنو هي لا رومارك اللي يمكن نستنتج هنايا بأن إلا حسبت f دو 0 دونك f دو 0 y يعني عوضتي x بالزيرو وخليتي y شحال تساوي هاد لا فونكسيون هادي غتجيك 0 ناقص y على y ياك ناقص y على y اللي هي ناقص 1. اذا ولا ليميت ديال هذه دونك لا ليميت ديال f دو 0 y quand x bien sûr tend vers 0 y tend vers 0 هذه فين كتمشي est égal une fonction constante la limite ديالها c'est la constante. c'est bon. لا رومارك الثانيه هي الا شديتي y عوضتيها بالزيرو والاكس خليتيها غادي تجيك x على x اللي هي 1 ولا ليميت ديال هذا الشيء ديال قلنا x 0 est égal à 1. دونك الا حطيتي هذه الملاحظه هذه يعني عوضتي x بالزيرو وخليتي y ولقيتي لا ليميت ديالهم مختلفين دونك دونك شنو كنلاحظ هنايا لا ليميت ديال قلنا y est égal à 0 donc x y est égal à 0 ديال f de x f de 0 y est égal à la limite de f x 0 quand x tend vers 0 est différent. Donc, il y a différent, donc automatiquement, on peut la conclusion. Donc, la limite n'existe pas. Donc, la limite n'existe pas. C'est bon? Donc, il y a la remarque أول حاجة donc هذه الفونكسيون اللي كيكونوا سامبل كتكون هذه لا رومارك باينة مثلا هذه لا فونكسيون x ناقص y على x زائد y باينة هذه لا رومارك هذه. باغ كونطخ شي بعض المرات ما كتكونش باينة دونك إلا لاحظتي غير هذه كتقول نيكزيست با د ليميت كتهني راسك.
OK, غناخذوا un autre exemple. هنا درت غير لا ليميت، درت غير ليتود ديال لا ليميت. لا كونتينيتي خصك تقارن مع الصوره ديال اف 2 0 0. دونك هنا الصوره ديال 0 0 ما عنديش انا اصلا. اوكي دونك حتى نوصلوا لا كونتينيتي، اصلا لا كونتينيتي هي الحساب ديال لا ليميت. دونك غادي نحاولوا نخدموا شي بزاف ديال لي ليميت، وابري باش ديمونطري واش كونتيني ولا ماشي كونتيني كتقارنها مع الصوره ديال اف 2 0 0. سي بون. هنا ما عطانيش، انا في ليكزيرسيس ديالي ما عطانيش شنو هي اف 0 0.